السلام عليكم. أنا دكتور نائل، حاب أقدم محاضرة عن SARS CoV-2 disease بس بالعراقي. هاي المحاضرة موجهة خصيصا لزملائي الأطباء في الخط الصد الأول ضد مرض كورونا بالعراق حاليا. عندي أكثر من disclosure. أولا إنه هاي المحاضرة أنا ماخذ أغلب السلايدات من محاضرة الدكتور كيان موسى زادة من كلينيك مزانة دويسباك بعد موافقته طبعا، بس فصلتها على الوضع العراقي الطبي، الوضع الصحي العراقي اللي عندنا، وضفت حسب رأيي الخاص معلومات قد تكون مفيدة لزملائي، وأكو سلايدات ما خليتها بالمحاضرة لأنه قد تكون تطبيقها بالوضع الحالي صعب أو غير ممكن. النقطة الثانية شغلة مهمة إنه أنا أبدا مو إكسبرت بالموضوع، مو أكثر من مجرد طبيب مطلع على الوضع اللي صار بالبانديميا اللي موجودة بالعالم كله. كل السلايدات والمعلومات اللي مو من سلايدات بروفيسور موسى زادة هكون أذكر السورسز من وين أخذتها حتى تكون available للكل. وآخر شي نقطة كلش مهمة أذكرها حسب رأيي الخاص موضوع البانديمي، بسبب كون الإيفيدنس والإنفورميشن تتغير يوميا، ويوميا يطلع إيفيدنس جديد، وقد تكون المعلومات اللي أحكيها اليوم بكرة تكون 100% مغلوطة، وهاي شغلة كلش مهمة واحد ينتبه لها من يقرأ أي مصدر مش وقت التاريخ، لأنه الإيفيدنس اللي موجود جانيوري قد يكون حاليا جولاي، وجون قد يكون يعني obsolete. فهاي المحاضرة هي ستاند 1/7/2020. كبيسك انفورميشن عن الفيروس، الانتقال عن طريق الإيروزول ترانسميشن مو مثل ما كان متوقع بالبداية أنه هو عن طريق الدروبلت ترانسميشن، ولهذا الفيروس هو infectious أكثر. incubation period هو 5 إلى 6 أيام، بس قد يوصل لحد الأسبوعين. وأكبر المشاكل بالفيروس هو يكون highly infectious قبل 24 ساعة من بداية السيمتومز. كنا ممكن عرفنا وسمعنا عن قاعدة 80% 15 5%، وهي إنه 80% من ال patients يكون عندهم mild disease أو asymptomatic they don't need any medical attention، و 20% هم اللي seek medical attention ويحتاجون ممكن حتى يدخلون المستشفى. حوالي 4 إلى 7% ممكن توصل المورتاليتي حاليا بالبانديميا، وهاي حسب الستاتستكس وحسب الدول كلش بيها variation، بس التركيز راح يكون على هاي 20% من البيشنتس اللي هم راح يدخلون المستشفى. أكو هاي discussion عن الباثوفيزيولوجي وهاي مودلز موجودة وشون يبدي الفيروس، وما أريد أدخل بيها بتفاصيله قد تكون not relevant لنا كلنا، بس أكثر موديل حاليا بدiscussion هو ال 3 phases model. هذا الموديل نشوف إنه phase 1 اللي هو early disease. طبعا سوري ممكن السلايدات تكون بالألماني لأنه زي ما قلت أنا أخذتها من بروفيسور موسى زادة، وما ردت أترجمها وأرسمها راح تكون more complicated، فراح أحاول أترجم المعلومات الموجودة بس عذرا إنها تكون بالألماني. مثل ما قلنا أول phase 1 اللي هو من day 0 to day 8 حوالي، اللي هو هذا بالأخضر اللي هو الفيرال phase. phase 2 اللي هو البulmonal phase أو respiratory phase اللي هو من day 8 to day 12. والفاينل phase هو phase 3 اللي هو hyper inflammatory phase اللي هو يكون systemic inflammatory response من يبدأ day 12. هذا الشيء كلش مهم لازم نعرفه إنه هذا day 12 يبدأ عندنا phase 3 لحد يمكن 3 أسابيع حسب الديزيز. وحسب رأيي الخاص هذا الموديل كلش مهم حتى
نفتهم العلاج المستقبلي للفيروس ووين ممكن نستخدم الأنتي فايرال، شو وقت نستخدم الإميونوموديوليتر أو other therapy options. نبدأ بالearly phase أو الviral phase اللي يكون characterized by high viral load. Patients يكون عندهم non-specific symptom flu-like illness أو fever, respiratory problems. one of the most important وقد يكون specific من الكوفيد SARS CoV هو loss of taste or smell. phase 2 respiratory phase مثل ما قلنا يبدأ day 8 to day 12 day 14. لازم نفرق بين two types type L و type H. type L جاي من low elasticity، هنا هو primarily hypoxic، المريض يوصل لحد 70% saturation 60% saturation severely hypoxic no CO2 problem، بس غالبا ما يكون المريض with mild symptoms، تشوفه قاعد ما عنده أي other symptoms، يلعب بالتليفون وما عنده مشكلة ثانية. سكوت واينغارت يسمي ذول المرضى الهابي هايبوكسيك. تشوف PaO2 مالته مثلا 55 وقاعد يضحك أو يسولف ما عنده أي مشكلة. وهم ذول المرضى اللي بداية البانديمي بالفبراير مارش اللي قالوا إنه لازم immediately intubation، اللي هو صار discussion إنه قد تكون الهاي mortality بأمريكا بالبداية نتيجة إنه هواي صار intubation من مرضى التايب L اللي هم مجرد hypoxic بس ما عندهم other problems. The second type هو التايب H جاي من الهاي elasticity وهو picture of ARDS أو حاليا ليس discussion إنه قد يكون special type من ARDS هو CARDS COVID ARDS اللي هو طبعا type 2 respiratory failure CO2 problem و hypoxia. phase 3 اللي hyper inflammatory phase أو اللي characterize إنه immune response phase مثل ما قلنا تبتدي day 12 characterized بالmulti organ failure أو dysfunction و severe ARDS، وغالبا يكون المرضى هنا يا أما dead ويا أما intubated وعلى الفنتيليتر. موضوع الدايجنوزز والمسحات ما راح أتكلم عليه، واضح لجميع الزملاء. كذلك موضوع الأنتيبودي أتصور حاليا كإمرجنسي situation عندنا بالعراق يلعب دور أقل، بس من أهم الدايجنوستيك موداليتي حاليا بالسارس كوفيد 2 هو اللانج ألتراساوند. أعتبر هذا الموضوع جدا جدا underused بالعراق ومو بهالصعوبة الواحد يتخيلها. أول ما أجيب موضوع الألتراساوند يكون الرياكشن إنه I'm not a radiologist، إنه هذا مو شغلي ولا أعرف ولا داخل عليه دورة أشعة ولا مشتغل على الموضوع، وأني بالإنترنال ميديسن أو بالسيرجري أو بأي برانش. يعني للأسف هذا الموضوع مو بهالصعوبة الواحد يتخيلها، ويلعب دور كلش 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 مهم حاليا بالسارس كوفيد 2 بانديمي. الألتراساوند كدايجنوستيك فاليو يعتبر comparable similar للCT من ناحية السنسيتيفيتي، من ناحية السبيسيفيتي أكو كلش هواي evidence على الموضوع بالبنيوموثوراكس، كل الدايجنوزز بالبنيوموني بالبulmonary embolism وأكثر بعد بالسارس كوفيد 2. كأدفانتج ثاني الألتراساوند very quickly performed. كبيجنر ممكن واحد يحتاج 5 دقائق إلى 10 دقائق حسب المريض، بس ورا 5 إلى 10 مرات ممكن بيطول الموضوع ماكسيمال دقيقتين. من أهم النقاط إنه at bedside، يعني المريض يبقى بمكانه، جهاز الألتراساوند والمريض هو نايم ما يحتاج يتحرك تسوي الألتراساوند. هاي نقطة كلش مهمة إنه risk of patient
ترانسبورت، يعني موضوع نقل المريض للسي تي مثلا يعتبر من ناحية لوجيستيك كلش مزعجة، وريسك للمريض، ريسك للتيم، ريسك للراديولوجي تيم، ريسك للمرضى الموجودين حسب انت المريض تتنقله من ردة عزل. لازم تنقله ويا كل المعدات، الأكسجين ثيرابي مالته، الأدوية، الانفيوجن إذا كان على فنتيليتر تحتاج 2 إلى 3 طبيب أو كادر تمريضي تنقل وياك. الموضوع مو بهالسهولة، ممكن هواي زملاء يوافقوني الرأي، وإذا احتاجت أنت يوميا 3 4 مرضى فموضوع من ناحية لوجيستكس كلش مزعج. هذا الموضوع بالألتراساوند راح يكون موجود، لأن راح يكون الفحص بغرفة المريض بيت سايد مثل ما قلنا. نقطة كذلك مهمة إنه الفاست ليرنينج كيرف، يعني ما يحتاج تدخل دورة أشعة ولا تقعد تقرأ كتب الفيزيكس والألتراساوند، وهذا الموضوع كله واحد ما يحتاجه. الموضوع حاليا كلش سهل، ممكن تطول تشوف كم فيديو على اليوتيوب، يعني مدى أبالغ من أقول ممكن 30 إلى 45 دقيقة تشوف فيديوهات وتجرب بإيدك مرة مرتين. اعتبر الموضوع ببجي جيم أو فيسبوك وأنت تشوفه، تجرب الموضوع 30 دقيقة يعني كلش هواية. أكو ريسورسز على اليوتيوب على الإنترنت، فيديوهات توضيحية، يعني صراحة من واحد راح يتعلمه راح يشوف الموضوع كلش مضحك ومو بهالصعوبة اللي كان متخيلها يعني، وكلش الليرنينج كيرف يكون كلش سريع. ورا 3 4 فحوصات راح تشوف نفسك أنت تحتاج دقيقتين 3 دقائق وراح توصل للدايجنوزس. أجهزة الألتراساوند موجودة عندنا، موجودة بالمستشفيات، موجودة بالمراكز الصحية اللي حسب علمي اللي بيها فاميلي ميديسن. أنا واحد من الناس كنت أشتغل بمستشفى، ورا 6 أشهر يلا عرفت عندنا جهاز ألتراساوند كان مضموم بالغرفة مال مدير الطوارئ لأن ما حد يستخدمه. فاسأل وين جهاز الألتراساوند، 100% بكل مستشفى أكو جهاز ألتراساوند، ومو ذاك الريسورس اللي واحد يقول يعني إنه ليش ما موجود بالمستشفى أو شي، يعني أرخص من السي تي بكل الأحوال. نقطة راديشن فري كلش مهمة، خاصة للنساء، خاصة اللي أعمارهم صغيرة الجو 50 40 سنة. يعني أوكي إحنا بالعراق ونشتغل emergency و situation، بس الراديشن ترى يعني هم ريسك. يعني هو أوكي يعيش أنت مسوي له 3 4 مرات سي تي ثوراكس، بس الريسك مال malignancy بعدين يعني مو قليل، خاصة اللي أعمارهم صغيرة أو للنساء. وهاي نقطة كلش تعتبر كأدفانتج بالألتراساوند، أنت ما عندك أي راديشن. اللانج ألتراساوند يلعب دور كلش أساسي بموضوع الثيرابي ديسيجن، وبأي اتجاه دا يمشي المريض، هل هو تايب L هل هو تايب H، راح نشوفه بالثيرابي فلو تشارت. مثل ما قلت أونلاين موجود كل شوية ريسورسز لللانج ألتراساوند كفيديوهات على اليوتيوب. اختاريت 3 examples يعني كنورمال study كبيلاينز وكconsolidation، بس كإكزامبل للموضوع. This is a lung ultrasound. We are in a lung preset. We have rib and shadow, adjacent rib here and shadow, a nice thin pluriline with nice continuity, left and right sliding indicating the absence of a pneumothorax at this level, and we see regularly spaced hyperechoic bright horizontal lines, which are A lines. These indicate reverberation artifact from a normal air-filled. هذا السلايد أخذته من محاضرة الدكتور موسى زادة كثيرابيوتيك فلو تشارت، معتمد هنا بألمانيا بهواية مستشفيات، يعني قد يختلف التفاصيل الصغيرة. راح أشرحها بعدين شوية ندخل بالثيرابي، بس نشوف
بالوسط إنه كاللونج ألتراساوند اللونج سونوغرافي إنه يلعب دور إنه نفرق بين التايب L والتايب H، وهنا يعني فرق كبير همينة من ناحية الثيرابي، وكذلك إنه من ناحية معرفة الكومبليكيشنز مثل ما شفنا بالتايب L إنه تكون أكثر شيء البي لاينز، وبالتايب H راح نشوف الكونسوليديشن أكثر عند المريض، هاي خاصة تفيد من إنه ينعاد الفحص يوميا عند المريض. إنه البارحة ما كانت عنده كونسوليديشن، هسه بدأ عنده الكونسوليديشن، فمعناها إنه لازم نتحول على الثيرابي للتايب H اللي مثل ما نشوف هنا مثلا السي باب أو الانتوبيشن أو الأذر ثيرابي أوبشنز. ثيرابي استراتيجي طبعا أول شيء هو supportive care حال أي viral illness. نقطة مهمة هي الفلويد restriction خاصة بالمرضى اللي هم not intubated، إنه ما يأخذون هواية مغذيات. يعني هاي النقطة كلش مهمة، إنه خلي المريض يشرب عادي لتر إلى لتر ونص، بس ما يحتاج إنه extra fluid therapy. cornerstone بالثيرابي اللي هو مثل ما قلنا إنه إحنا عندنا غالبية المرضى اللي هم حيجون للميديكال كير هم هايبوكسيك، فهو الأكسجين ثيرابي، ونقطتين هما الهاي فلو نيزل كانيولا ثيرابي والنون انفيزيف فنتيليشن. أنا أعرف شوي النون انفيزيف فنتيليشن، يعني عندنا بالعراق حسب علمي مو established، بحيث الموضوع مو بهالسهولة إنه تخلي الماسك على المريض، الموضوع بيه بارامترز وشوية نوعا ما جماعة الأنستيزي يعرفون بيه أكثر، وعندنا الأجهزة مو موجودة، فما راح أتكلم عن النون انفيزيف فنتيليشن. يعني لازم واحد شوف حسب رأيي حسب علمي ما عندنا هاي الإمكانية بالعراق، بس أتصور الهاي فلو نيزل كانيولا يعتبر كأوبشن هواي أسهل من النيزل نون انفيزيف فنتيليشن، ومو complicated، وبنفس الوقت النتائج كثيرابي أوبشن يعتبر كلش ناجح، خاصة يعني ككورنر ثيرابي حاليا هو SARS CoV 2. راح أجي على شرح الهاي فلو نيزل كانيولا بالسلايد الجاي. الدراج ثيرابي أنا راح أتكلم عنه، والإنتنسيف كير ما راح أتكلم عنه صراحة، لأنه وضعنا حيل متواضع بالعراق، ما عندنا الفاسيلتي يعني، فما أتصور الموضوع إلى أهمية إذا عرفنا عليه كل الإمكانيات الحالية موجودة، ECLS الإكمو أو أي شيء موجود. هذا الموضوع مو ريالستيك حاليا بالعراق، خلينا بموضوع السبورتيف كير، خلينا بموضوع الأكسجين ثيرابي والدراج ثيرابي حسب إمكانياتنا الموجودة. الهاي فلو نيزل كانيولا فكرته كلش بسيطة. أنت عندك نيزل كانيولا العادية مالتنا، وتجيب أكسجين ثيرابي بس بفلو كلش عالي يوصل حد 60 إلى 80 لتر بالدقيقة. يعني تخيل أنت النيزل كانيولا العادية توصل 4 إلى 6 لتر، وهي الماسك يوصل 15 لتر، بس هنا نرفع على 60-80 لتر، بس تحتاج إلى moisturization وهيتينج حتى المريض يقدر يتحمله. راح تقدر توصل بهذا الثيرابي إلى FiO2 حد 100%. يعني أنت بالماسك ماكسيموم توصل 60%، هنا تقدر توصل 100%، ولهذا يعتبر كثيرابي أوبشن شي ريفوليوشن. ممكن حتى تولد عن طريق الهاي فلو نيزل كانيولا بيوصل لحد 5-4، أوكي مو فد شي عالي، بس مع ذلك يعتبر فد شي كلش أدفانتج للمريض. الأدفانتج الثاني أبدا مو complicated كطريقة عمله، يعني مجرد لازم تحدد ايش قد تريد فلو للمريض وخلاص، ما بي هواية 6-7 بارامترز لازم تحددهم، مو مثل الفنتيليشن النون انفيزيف أو الانفيزيف فنتيليشن. ولهذا يعتبر حتى سهل يعني من ناحية الليرنينج كيرف لنا ككادر تمريضي، المرضى كلش يحبوه يعني كتولرنس للمريض أكثر من النون انفيزيف فنتيليشن. المريض على الماسك يقدر ياكل، يقدر يشرب، يقدر يحكي همين عادي، يعني أحسن من النون انفيزيف فنتيليشن لازم يخلي الماسك على وجهه وشوية مزعج أكثر. الجهاز
ما أعرف إذا متوفر بالعراق أو لا، ما عندي أي معلومة صراحة، بس عموما ما يعتبر غالي. يعني أنا إكسترا دورت على الأسعار مالته على مود المحاضرة، يعني لقيت شركات إنه بدها تبيع 3000 دولار 4000 دولار. يعني طبعا مو إمكانية واحد بريفات، بس كمستشفى إنه يعني كمستشفيات أو حكومة يعني موضوع توفيره مو ذيك الصعوبة. يعني خاصة إحنا خلوا بالكم بعدنا موضوع البانديمية، يعني ممكن يكون بعد بدايته، يعني إن شاء الله شكلها مطولة ويانا. يعني يعتبر كأوبشن واحد، يعني كلش advantageous أكثر من ناحية الدراج ثيرابي. إذا رجعنا هسه للفلو شارت للثيرابي فلو شارت، راح نشوف أنت يجي هنا مريض PaO2 أقل من 60، يعني عنده هايبوكسيا. عادي إحنا نقيس الساتوريشن، إذا أقل يعني يكون 90 أو 85%. الآتم الريسبيراتوري ريت مالته أكثر من 30، خلاص إنه تخليه على الحاطين O2 أو الهاي فلو. يعني الهاي فلو نيزل كانولا 1 to 2 hours و re-evaluation تسوي للمريض. نشوف إنه هو كورنر ستون، يعني خلينا أنت عندك اللون الأخضر كورنر ستون هو الهاي فلو نيزل كانولا أو الهاي فلو ثيرابي. وكذلك بالتايب L، لأن احنا قلنا التايب L هو predominantly الهايبوكسيا، عندك التايب 1 respiratory failure، ولهذا أنت يعني ما تحتاج other ventilation modality، ما تحتاج ما عندك problem بال CO2، فما تحتاج non invasive لهالدرجة، يعني البي باب مثلا. أنا أشوفه يعني، ولهذا خليت أول شيء أعتبر الهاي فلو نيزل كانولا، يعني هو اللانج ألترا ساوند من أكثر الشغلات الأندر يوزد وأكثر الشغلات اللي ممكن تنقذ حياة عندنا. يعني خاصة موضوع الريسورسز اللي راح أتكلم عليه، يعني أتصور هاي النقطتين إذا اشتغلنا بموضوع الريسورسز عليها ممكن ننقذ حياة إنسان بها. موضوع الدراج ثيرابي كلش دايناميك وكومبليكيتد ويتغير يوميا حسب الإيفيدنس والستاديز اللي تطلع، ونرجع نشوف البروتوكول شهر الثاني شهر الثالث شهر الرابع، وهو recommendations تتغير كل أسبوع أو حتى كل يوم. نقطة أحب أركز عليها إنه please avoid reflex therapy. يعني هاي النقطة إحنا من أيام التدرج تعلمنا عليها، إنه المريض يجي لازم يأخذ شيء. يعني ما عندنا المريض يجي إنه يأخذ تقعد تسولف وياه أو تحكي وياه على العلاج أو تنطيه بس حباية. لا، كل ما تنطيه علاج أكثر معناها أنت طبيب أحسن، معناها أنت طبيب تفتهم. إذا تنطي أوبر معناها إنه أنت طبيب أحسن من اللي ينطي أورال ثيرابي. يعني أكو هواية دوغما بالموضوع، وحتى موضوع بعدين يتطور بالمستشفى إنه إحنا نحاول مرضانا إنه تحس أنت يعني psychologically تريد تسوي شيء للمريض من يجيك مثلا واحد عنده ستروك أو عنده other diagnoses، مثلا الانتيبيوتيك ثيرابي أو مثلا المانيتول أو الدكساميثازون بالستروك، اللي ما أعرف لحد الآن بعدنا نستخدمها أو لا بالعراق. كل هاي الشغلات هي ريفلكس ثيرابي، أتصور كلها سايكولوجيكال للمريض وللطبيب أكثر ما هي لها أي إيفيدنس بالميديكال من ناحية ميديكالي. هذا الموضوع كلش هارمفul مرضى السارس كوفيد 2، يعني خاصة الانتيبيوتيك ما لها أي رول شافوا بها حتى تكون أكو فد هارم بالموضوع. باقي الثيرابيز حتى قلنا موضوع الفلويد، يعني مرات حتى واحد بالسب كونشس ما يريد ينطي شيء للمريض، يحاول مثلا ينطي فلويد، مثلا ينطي لترين وهو يشرب همينة لتر، وبعدين يصير عنده فلويد اوفرلود، وشافوا هذا الشيء يزيد الريسك مثل مال ARDS. يعني كل شغلات ثيوري، بس يعني شافوا الفلويد ريستريكشن بيفيد مورتاليتي بنفيت. فيعني بليز avoid موضوع الريفلكس ثيرابي، انه قبل تنطي اي ثيرابي اوكي يحتاج المريض ما يحتاجه. يعني بصورة عامة طبعا انه بس مرضى السارس كوفيد 2 يعني هواي ليس عليها تركيز. قريت بروتوكول ما أعرف قبل شهر أو شهرين عندنا بالعراق من أصدقائي دزوليا، إنه يعني مثلا كومبينيشن كلوروكوين والأزيثرومايسين ومثلا أنتي هيستامين. يعني شوية علينا باللونجيكيوتي، ترى الموضوع مو شقة. يعني أوكي ما أتصور إحنا نسوي
daily ECG controller أو إحنا كل مرضانا على المونيتور، بس موضوع اللونج كيوتي سيندروم موجود. وهاي سمعت على شغلة يعني حالات sudden death تصير، يعني حاليا sudden death ممكن نتيجة complication ونتيجة thromboembolism، يعني هم راح نجي عليه. بس واحد يعني خليها بباله أوكي كلوروكوين ويا الأنتي هيستامين ويا الأزيثروميسين ويا مثلا أنتي سايكوتيك، يعني لازم يفكر بيها. بس نقطة أخيرة، الأنتيبيوتيك ثيرابي طبعا من يكون عندك evidence للسكندري بكتيريال انفكشن هذا موضوع ثاني. طبعا indicated راح تكون أنتيبيوتيك ثيرابي، بس احنا بدنا نحكي يعني prophylaxis antibiotic therapy أو بدون أي indication ما لها أي role وقد تكون harmful. مثل ما قلت موضوع الدراج ثيرابي كلش موضوع دايناميك، يعني يوميا تطلع ستاديز وبنشوف هاي ستيت اوف افير. عندنا 155 دراج عليها ستاديز و141 فاكسينيشن بالبايب لاين حسب يعني توصل ستيج 3 وستيج 2. هاي حسب الأوسترين انستيتيوت فور هيلث تكنولوجي اسسمنت. أتصور هذا يعني يوم 20/6 أو 25/6، يعني أتصور الموضوع ده يصير أكثر حاليا. يعني واحد يتفائل بالمستقبل. فاكسينيشن جاي، يعني ممكن نهاية السنة الجاية. دراج ثيرابي هواية تصير عليه يعني promises بالستاديز. فيعني واحد لازم keep updated على الموضوع. ولهذا أنا أذكر إنه مثل ما قلت بالبداية إنه هاي المحاضرة stand 1/7/2020. راح أتكلم على 3 studies و 3 medications، يعني أو 3 therapy options بالدراج ثيرابي اللي تعتبر حاليا من أهم الستاديز الموجودة أو أهم الثيرابي options بالعالم حاليا موجودة. يعني أول ثيرابي option هو الانتيفيرال ثيرابي الريمديسيفير، اللي حاليا يعتبر نوعا ما established أو راح يكون established بالانتيفيرال ثيرابي بالسارس كوف 2. الاستدي اللي هي بالنيو انجلاند جورنال اوف ميديسن نهاية الشهر الخامس طلعت كانت استدي ب10 دول 1100 مريض شافوا benefit للريمديسيفير بالمودريت تو سيفير ديزيز بالكوفيد 19، وخاصة كان البنفيت بالمودريت ديزيز، يعني كل ما يكون سيفير ديزيز كل ما شافوا إنه البنفيت يكون أقل. وهي راح نجي عليها النقطة كلش مهمة بالباثوفيزيولوجي. إذا نرجع لل 3 phases model للباثوفيزيولوجي للسارس كوف 2 راح نشوف عندنا الفيرال phase اللي هو لحد 8 أيام، وبعدين respiratory phase لحد 12 يوم. وشافوا أكثر benefit للريمديسيفير أو الانتيفيرال ثيرابي للريمديسيفير بهاي الفيز، يعني أول 10 أيام. كل ما يكون المريض يعني بالسيفيرلي ديزيز بالهايبر انفلاماتوري ديزيز راح يكون البنفيت أقل. وصراحة هاي من ناحية اللوجيك يعني همنا مفهومة، لأن أنت بالبداية عندك viral activity فتحتاج الانتيفيرال ثيرابي، بس من يوصل الموضوع إلى immune response الانتيفيرال ثيرابي يعني همنا ما راح يجيب أي benefit للمريض. إذا رجعنا للثيرابي فلو تشارت مالتنا راح نشوف إنه الرول أوف ريمديسيفير أو الانتيفيرال ثيرابي بالإيرلي فيز، من يكون المريض هسه جايك للمستشفى أو بعد not intubated أو بالتايب L phase فيكون الماكسيموم benefit. وينطوه غالبا إنه for 5 days initially 200 ملغ بعدين 100 ملغ once daily. الاستدي الثانية اللي هي الريكفري ترايل وهي مو استدي واحدة، يعني multiple therapy options. أتصور من شهر الرابع بإنجلترا بلشت. طبعا الترايل بعد هي مستمرة حاليا. كملوا 3 studies على 3 drugs، اللي هو أول شيء على الهيدروكسيكلوروكوين وشافوا ماكو أي clinical benefit عند السارس كوف patient، ولهذا هو is not recommended anymore. الثيرابي الثاني اللي هو اللوبينافير ريتينوفير
وكذلك شافوا ماكو أي benefit عند مرضى السارس كوفيد 2 ولهذا it's not recommended anymore also. والبريك ثرو اللي صار بالريكفري ترايل هو اللو دوز ديكساميثازون ثيرابي، يعني المورتاليتي بنفيت اللي توصل لحد 35% بالسيفير ديزيز وحد 20% بالمودريت ديزيز ونمبر needed to treat أتصور 8 بالفنتيليتد patients فشي روعة يعني. والتست ريزولتس موجودة بالموقع مالتهم على الريكفري ترايل، ومثل ما كنت كاتب همين للأزيثرومايسين وللكونفالسنت بلازما وللتولسيتوماب يعني ينتظرون نتائج الستاديز اللي حاليا تمشي واحتمال بالأسابيع الجاية تنشر النتائج مالتها. إذا رجعنا للباثوفيزيولوجي موديل 3 phases موديل مالتنا راح نشوف بالفيرال phase remdesivir established، وبالليت phase أو بالphase 3 hyper inflammatory شفنا الدexamethasone أكثر mortality benefit عنده، لأنه هنا احنا شفنا بالباثوفيزيولوجي هو الاميون ريسبونس اللي راح يكون responsible للديزيز والمالتي أورغان فيلير أكثر مما هو الفيروس. يعني أغلب المرضى بعد أسبوعين راح يكونون أصلا نيجاتيف على الرغم أنهم عندهم ARDS ومالتي أورغان فيلير، لأنه كل الموضوع مسؤول عليه الاميون ريسبونس. ولهذا الدexamethasone كي بريك ثرو ثيرابي من ناحية باثوفيزيولوجيكال كلش مفهوم. هذا الفلو تشارت للثيرابي مرة ثانية راح نشوف remdesivir يكون established أو indicated بالearly stages مثل ما قلنا بالإل respiratory phase for example، والدexamethasone من يكون المريض بالmoderate to severe disease بالtype H أو من يكون المريض intubated يكون الدexamethasone recommended. الثيرابي اوبشن الأخير والبيبر الأخير راح نحكي عليها هو الانتي كواجوليشن patients with SARS CoV 2 من Journal of American College of Cardiology بداية شهر الخامس، وهنا شافوا prevalence للثرومبوإمبولي كلش عالية، شافوا أكو بالسي تي سكانز هواية ثرومبوإمبوليزم pulmonary إمبولي، وبالستدي شافوا إنه mortality benefit 29% with anticoagulation، وهنا بدنا نحكي على therapeutic anticoagulation يعني full anticoagulation versus 62% without anticoagulation، يعني شيء كلش عالي. وحاليا recommendation off label بس شلون دا تمشي عليه، يعني هواية مستشفيات إنه إذا يكون الدي دايمر، طبعا هنا الدي دايمر يعتبر كبارامتر daily parameter للمرضى خاصة with severe disease، وإذا كان الدي دايمر أكثر من 1000 نانوغرام يبدون therapeutic anticoagulation. وطبعا يعني البروفيلاكتيك anticoagulation لكل المرضى، طبعا هذا يعني بس أذكر على مود ليكوس. أريد أحكي شوية على موضوع resources بالعراق، ويعني شيء معروف إنه إحنا عندنا limited resources، الفاسيلتيز مالتنا همينة، نظامنا الصحي للكل معروف. أتصور حاليا بالوضع الحالي الشغلة الكلش مهمة إنه هي proper use of resources، يعني لازم نعرف إحنا جهودنا وفلوسنا ووقتنا وين تتوجه. يعني أنت ما عندك غير هالقد، يعني إنه X كمية من الفلوس أو الوقت والإمكانية والبرسونال، فلازم تعرف شلون تقدر تستفاد من هاي الإمكانية حتى تنقذ حياة بشر بيها. أو يعني أنا رأيي الخاص يكون هذا، وحسب مثل ما قلنا إنه أكثر نقطتين، واحد يعني من رأيي بالعراق إنه نقدر نستفاد منها تو الهاي فلو نيزل كانولا واللانج ألتراساوند. موضوع البلازما ما ذكرته بالثيرابي لأنه ما لقيت أي ستاديز، يعني لقيت بس كوكرن ريفيو على الموضوع، ما شافوا أي بنفيت أي ثيرابي بنفيت هنا not recommended بألمانيا. يعني أتصور صارت أوف ليبل كم حالة سيفير كيس
بس استغربت من شفت الريسبونس بالعراق، يعني هواية ريسورسز وفلوس تروح على موضوع البلازما، المرضى دي يصرفون فلوس حتى من ناحية الأطباء. ومثل ما قلت إنه يعني ممكن واحد يستغل هاي الريسورسز بأماكن أفضل ويفكر بطريقة شوية يعني structurized أكثر. هذه سلايد للبارامترز للمرضى الانتوبيتد والفنتيليشن للبوث تايبس، لل تايب ولل H تايب بنوموني أو ال ARDS. آخر شيء أحب أحكي عن موضوع الماسكس وأنواع الماسكس الموجودة وشو الفكرة من الماسك همينة. يعني عندنا السيرجيكال ماسك اللي يستخدموه زملائنا الجراحين بالعمليات. هذا الماسك هو يعني صنع خصيصا حتى يحمي المريض من الجراح، مو العكس. يعني الفكرة من تلبس السيرجيكال ماسك أنت راح تحمي المريض أو اللي داير مدايرك أو المجتمع من عندك. يعني الفكرة حاليا إنه أنت تلبس الماسك من يكون الكل لابس ماسك، حتى إنه اللي عنده فيروس أو اللي يكون قبل تجي عنده symptoms infectious حتى لا يعدي الآخرين. هاي نقطة مهمة لازم واحد ينتبه لها. والنوع الثاني من الماسك اللي هو الماسك القماش، اللي هو يعني الناس تلبسه بالشارع أو شيء، يعني اللي من القماش العادي، ومجرد إنه نفس وظيفة السيرجيكال ماسك، بس مجرد إنه ما مفحوص. يعني المادة المصنوع من السيرجيكال ماسك قد تكون disinfected أو مفحوصة، بس الوظيفة اللي يؤديها نفسها ما تحمي المجتمع من الشخص، مو الشخص من المجتمع. يعني الفكرة إنه تمنع الدروبلت تقلل الإيروسول البيلدينج مال الإيروسول حتى لا تعدي الناس الثانيين. اللي أردت أقوله إنه أنت كطبيب ما تقدر تفوت الغرفة تعزل المريض بوزيتيف ولابس سيرجيكال ماسك، لأنه هيك راح تعرض نفسك. لأن السيرجيكال ماسك صراحة يعني هو يوفر حماية كلش جزئية. يعني مثل ما قلت هي الوظيفة الأساسية إنه يحمي المجتمع منك، يعني يقلل الدروبلت من عندك على يعني من الجراح على المريض. ولهذا يعني إنه لازم واحد يلبس فلتر ماسك يدخل على مريض بوزيتيف. هذا هو الفلتر ماسك. أهم نوعين أو النوعين الرئيسية هي with or without valve. وإنه لازم واحد ينتبه لهذا الموضوع، أنه الفلتر ماسك يحميك 100% متفقين، يعني 99%. لكن اللي بيه فالف الإكسبيراتوري راح تتنفس أنت بطريقة أسهل من اللي ما بيه فالف، بس اللي داير مدارك راح يكون ريسك إنه من عندك إذا كنت أنت بوزيتيف، لأنه أنت الإكسبيريشن راح يكون نون فلترد، فكل الدروبلت أو الإيروزول من عندك راح تكون لداير مدارك. فدائما انتبه إنه مثلا إذا مريض بوزيتيف ما يصير يعني صراحة يلبس ماسك بفنتيل فالف. والماسك اللي بدون فالف اللي هو مثلا FFP2 أو FFP3 هذا اللي هو يكون بيرفكت إلى كميديكال يعني تعتني بمرضى عندهم كوفيد بوزيتيف.